السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات، مستوى الجدول المشترك العلمي المسلك الدوري إن شاء الله. دونك في هذه الحصة إن شاء الله غادي نهضروا على غادي تكون تتمة للدرس ديال لا تريغونومتري، وغادي في هاد لا سيونس غادي نعطيكم لي غولاسيون تريغونومتريك اللي خاصهم يتحفظوا لأنهم تنستعملوهم في لي زيكزارسيس بزاف. داكوغ. Donc, première relation l'histoire, même حتى في الكاتريام اني هي هادي كوسينوس ديال اكس بلس سينوس اكس هنا او كاري ايكال 1. دون هادي الله يرضي عليكم اغوتونيغ راه شفتوها في الكاتريام اني الكوسينوس ديال اكس او كاري بلس سينوس اكس او كاري ايكال 1. في الكاتريام شفتو هاد اكس هو الميزور ديال واحد لونغل اوغ. بالنسبه لهاد السنه هادي هنا اكس سي بور ان نومبر x c'est un nombre réel. يعني وخا x يكون un nombre réel كيف ما بغا يكون ديما الكوس كاري كوس x لو تو كاري بلس سينوس x لو تو كاري ايكال 1. غادي نعقل عليها كوس كاري بلس سين كاري ايكال 1. داكوغ. غولاسيون وحده اخرى شفتوها حتى هي العام اللي فات اللي هي طونجونت x ايكال سينوس x على كوسينوس x. هنا هاد السنه هادي x c'est un nombre réel. دونك هاد جوج علاقات شفتهم العام اللي فات وكتشوفهم هاد السنه. العام اللي فات بالنسبه لاكس كان سولمون لا ميزور دان انغل ايغو، اما هاد السنه اكس سي ان نومبر ريال كيلكون كيف ما بغا يكون. داكوغ. اذا هادو يتحفظوا. تزادتكم واحد العلاقه جديده هاد السنه هادي اللي هي هادي اللي تتربط بين الكوسينوس والطونجونت اللي هي هادي 1 بلس طونجونت x au carré égale 1 sur cosinus x au carré. دون هادي هي اللي تزادتكم جديدة نحفظوها. أيضا كاين دوطخ غولاسيون تريغونومتريك اللي هما امبورطون خاصهم يتحفظوا الله يرضي عليكم. أنا نعطيهم لكم بالترتيب. عندنا الكوسينوس ديال x بلس 2 كابي. هاد 2 كابي سي لا فورم ديال واحد نومبر بير. دونك ديما كوسينوس ديال x بلس 2 كابي ايكالا كوسينوس x. يعني بحال تنحتفظ غير بهاد اكس وهاد 2 كابي تنحيدها. داكوغ. لا سامبليفيكاسيون ديال هادي هي هادي. هادشي تنحتاجو في لا سامبليفيكاسيون. نعطي اكزومبل باش الامور تكون واضحه. الكوسينوس باغ اكزومبل غندير دي زيكزومبل نديرهم هنايا. مثلا قلت لك سامبليفي الكوسينوس ديال اكس بلس 8 بي. شنو عندنا كوسينوس اكس بلس 8 بي. مادام هاد 8 سي ان نومبر بير مضروب في بي، هنا ملي يكون عندنا نومبر بير مضروب في بي بحال تنشطبوا عليه. دونك شي يبقى ليا سولمون كوسينوس اكس. دونك سي لا ميم شوز هنا كوسين ديال اكس بلس 8 بي عندنا نومبر بير مضروب في بي. دونك بحال تنشطب على هذا واش نجي نكتب ديريكتومون كوسينوس دو اكس. الوغ لا سامبليفيكاسيون ديال هادي راه هي هادي. داكوغ. عندنا قاعده اخرى عاوتاني تتشبه لهادي سينوس ديال اكس بلس 2 كابي توجور واحد نومبر بير مضروب في بي شنو تتساوي سينوس ديال اكس. داكوغ. يعني بحال تنشطب على 2 كابي تبقى ليا سينوس اكس. فوالا. فوالا. عندنا عاوتاني بالنسبه للطونجونت طونجونت ديال اكس بلس كابي. هنا ماشي بالضروره يكون عندنا عدد زوجي مضروب في بي سوا كان هنا المهم كا سي ان نونتي غولاتيف. دونك في هاد القواعد كاع اللي غادي ندير هنا كا سي ان نونتي غولاتيف يعني كا ابارتيان زد. داكوغ. طونجونت ديال x بلس كابي راه ايكالا طونجونت x. دونك نعطي واحد ليكزومبل مثلا طونجونت ديال x مثلا موان 7 بي. قلنا خاصنا نشوف كا مضروبه في الزد يعني واحد لونتي مضروب في الزد مضروب في باردون في بي. كنجي بحال تنشطب على هاد لو تايم كله تنخلي غير هادشي اللي عندي هنا طونجون ديال اكس. داكوغ. تري بيان. اذا هادو الله يرضي عليكم ساهلين باش يتحفظوا ما فيهمش اشكال نهائيا. هنا راه بحال في هاد العلاقه تكون بحال تنشطب على دو تايم وتيبقى ليا هنا تتبقى كوس اكس هنا سينوس اكس. فوالا هنا طونج. الاختلاف اللي كاين بيناتهم بثلاثه هو انه بالنسبه للطونجونت عندنا كا بي وهنا دو كا بي دو كا بي. هنا عدد زوجي مضروب في بي عدد زوجي مضروب في بي. هنا هاد كا يقدر يكون عدد زوجي عدد فردي. ديما نحصلوا على هاد النتيجه يعني ديما غادي نشطب على هادي تبقى لي غير طونجونت اكس. تري سامبل. كاين عندنا عاوتاني علاقات اخرين حتى هما خصهم يتحفظوا. هو الكوسينوس ديال موان اكس ايكالا كوسينوس اكس. هاد الموان تتحيد ما تتبقاش. داكوغ.
و سينوس ديال موان اكس، هاد الموان تتخرج على برا تتولي موان سينوس اكس. ثم طونجونت ديال موان اكس، هاد الموان تتخرج على برا موان طونجونت اكس. اذا الله يرضي عليك هادو تما نعقل عليهم. الا عندي كوسينوس موان اكس نعرف هاد الموان تتحيد مرات، نقدر نكتب غير كوس اكس، يعني الكوسينوس ديال شي حاجه كتساوي الكوسينوس ديال لوبوزي ديالها. سينوس ديال موان اكس، هاد الموان منقدروش نحيدوها بصفه نهائيه، الموان تتخرج على برا تتولي موان سينوس اكس، والعكس صحيح. الا عندك شي كتاب بحال بغيت تكتبها على هاد الشكل tu peux. طونجونت موان اكس ايكال موان طونجونت اكس، هاد الموان تنخرجو على برا. دونك هادو تخوا غولاسيون تما خصهم يتحفظو اوتونير. عندنا عاوتاني دوطخ غولاسيون اللي خصهم يتحفظو. الكوسينوس ديال بي موان اكس غادي تساوي موان كوسينوس اكس، والسينوس ديال بي موان اكس ايكال سينوس اكس، والطونجونت ديال بي موان اكس ايكال موان طونجونت اكس. هذا متى تكون عندنا هنا بي موان اكس، بي موان اكس، بي موان، دونك كوسينوس ديال بي موان اكس سي موان كوسينوس اكس. من بعد نوريكم واحد الطريقه كيفاش، لانه المشكل اللي تيوقع هنا بالنسبه لهاد الغولاسيون بثلاثه، حنا عارفين غتكون كوسينوس اكس، مي واش موان كوس اكس ولا بلوس كوس اكس ليميتي دوغ، لانه هنا بحال مثلا هنا موان، هنا عندنا بلوس، هنا عندنا موان، وعندنا بزاف د العلاقات. دونك خصني نعرف فوقاش ندير موان فوقاش ندير بلوس. هذا غادي نقول لكم كيفاش تعقلوا ليها. عندنا عاوتاني كوسينوس ديال بي بلوس اكس سي موان كوسينوس اكس، سينوس ديال بي بلوس اكس سي موان سينوس اكس، والطونجونت ديال بي بلوس اكس سي طونجونت اكس. اذا هادو تما خصهم يتحفظوا. عاوتاني عندنا واحد العلاقات اخرين اللي فيهم بي سور دو. دونك عندي كوسينوس ديال بي سور دو موان اكس، هاد الكوس تتبدل تتولي سينوس فوقاش ملي تكون عندنا بي سور دو. ثم سينوس ديال بي سور دو موان اكس، هاد سينوس هي تتبدل تتولي كوسينوس اكس. والطونجون ديال بي سور دو موان اكس شنو تتولي؟ طونجونت ما غاديش تبدل، مي تنديرو ان سور، يعني لانفيرس ديال طونجونت، ان سور طونجونت اكس. اذا هادو اغوتونير. عاوتاني وحدين بحال هادو الا كان عندنا بلوس، كوسينوس ديال بي سور دو بلوس اكس سي موان سينوس اكس. سينوس ديال بي سور دو بلوس اكس سي كوسينوس اكس. Et tangente dial P sur 2 plus x, c'est égal à moins tangente x. D'accord? Donc, هاد les relations اللي عرضت عليكم خاصهم يتحفظوا. دونك شوف شحال عندنا ديال لي غولاسيون: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. تقريبا 21 غولاسيون تريغونوميتريك ا روتونير نحفظها. تيبقى نوريكم واحد الطريقه سهله باش تعقلوا على كيلكو غولاسيون، على هاد لي غولاسيون تقريبا كلهم. بالنسبه لهاد لي 3 غولاسيون الاولى ساهلين باش نعقل عليهم. كوسينوس ديال اكس بلس واحد العدد زوجي مضروب في بي، هاد دو كابي بحال تنشطب لها تبقى لي كوس اكس. نفس الشيء بالنسبه للسينوس. طونجونت هنا سواء كان هذا بير ولا امبير تنشطب عليه تتبقى لي سولمون طونجونت ديال هادشي اللي كاين عندنا هنايا. داكوغ. غادي نمشي ملي تكون عندي موان اكس، هادي حفظوها تري سامبل. كوسينوس ديال موان اكس ايكال كوسينوس اكس، وتنعرفو هنا الكوسينوس واحد الفونكسيون اللي هي بير اف ديال موان اكس ايكال اف دو اكس. نتوما غعقلوا غير بهذا الشكل هذا. كوسينوس ديال موان اكس كتساوي كوس اكس، الموان تتحيد. بالنسبه للسينوس والطونجونت الموان تتخرج على برا صافي. اوتوني عقلوا لي بهذا الشكل هذا. كوسينوس موان اكس كوسينوس اكس، اذا الموان حيدت. اما بالنسبه للسينوس والطونجونت هاد الموان تتخرج على برا بهذا الشكل هذا. اذا هادي حتى هي نقدروا نعقلوا عليها مابقاوش فيها مشكل. تيبقى هنايا الكوسينوس ديال بي موان اكس، هاد العلاقات بثلاثه وهادو. كوس بي موان اكس بحال هنا موان كوس اكس، كوسين بي بلس اكس حتى هنا موان كوس اكس. ولكن بالنسبه للسينوس، السينوس ديال بي موان اكس هنا سينوس اكس، السينوس ديال بي بلس اكس هنا موان سينوس اكس.
طونجون ديال بي موان اكس هنا موان طونجون بي هنا بلوس طون. خاصني ندير شي علاقه باش نعقل على هذا. نقدر مثلا مع الوقت نقدر ننسى. هنا باش تعقلوا على هادشي الله يرضي عليكم شوفوا معايا. انا نعطيكم غير اكزومبل، ولكن نبغيكم هاد الفيغور هذا تبقاو ديما تيماجينيو الله يرضي عليكم تعقلوا عليه. عندنا سيركل تريغونومتريك وعندي واحد الريكتانغل. شفتوا هاد الريكتانغل هذا مستطيل؟ توجور إلا عندنا هنا إكس، هنا عندنا واحد لونغل دروا بيان سور. إلا عندي هنا إكس واحد لابسيس كورفيلين اللي مقابل معاه في هاد البلاصة هادي، هاد البوان راه هي السيميتريك ديال هاد البوان بارابور هاد لاكس. هاد البوان تيكون لابسيس ديالها كورفيلين هو لوبوزي ديال هادي. يعني إلا كانت هنا بي سور 3 هنا تكون موان بي سور 3، كانت هنا 5 بي سور 3 تكون هنا موان 5 بي سور 3. هادشي تنعرفو تري بيان. مي لي بلوز امبورطون هو شنو تيكون هنا عندنا واحد لونغل دروا، هنا لونغل دروا. لي بلوز امبورطون هو انه الا كانت هنا اكس في هاد البلاصه اللي كاينه هنايا تتكون بي موان اكس. علاش بي موان اكس؟ لانه هاد لابسيس كورفيلين اللي كاين راه هو الميزور ديال هاد لونغل، والميزور ديال هاد لونغل اكزاكتومون غادي يكون هو هذا اللي كاين هنايا. غادي مونطري تقدروا ديمونطرو ان هاد لونغل راه تساوي هادي. داكوغ. فوالا دونك علاش هنا درنا بي موان اكس؟ يعني راه بحال شدينا هاد بي كل هاد لونغل كامله اللي هي بي ونقسم منها اكس، لانه قلنا هاد الميزور ديال هاد لونغل راه هو الميزور ديال هاد لونغل. دونك الا خدينا هاد لونغل كل لانه الا بغينا بي موان اكس سافدير تنهضر على الميزور ديال هاد لونغل هادي تنهضر على الميزور ديال هاد لونغل هاد لابسيس كورفيلي هنايا لا اعتبرنا برينسيبال تنهضر على الميزور ديال هاد لونغل هادي. والميزور ديال هاد لونغل سي اكزاكتومون الميزور ديال هاد لونغل كامله اللي هي بلا اللي هو بي وموان هاد لونغل اللي هي اكس. اذا نتوما اللي تعقلوا عليه هو تكون عندك اكس هنايا جا الاخرى اللي هي هاد البوان هادي راه هي السيميتريك ديال هاد البوان بارابور هاد لاكس. هنا تيكون عندنا بي موان اكس، يعني بحال مثلا عندي هنا بي سور 3 هنا تكون بي موان بي سور 3. وشحال بي موان بي سور 3؟ الا درتي توحيد المقام غادي تلقاها هي 2 بي سور 3. كانت عندي هنا بي 5 هنا تكون بي موان بي 5، يعني هي 5 بي سور 6. هي 4 بي سور 5. الى عندي هنا بي سور 6 هنا شنو غتكون بي موان بي سور 6. الى حسبنا راه هي 5 بي سور 6. داكوغ. دو ميم فاصون الى عندك هنا اكس في هاد البلاصه شنو تيكون؟ غتكون بي زائد اكس. علاش؟ لانه من هنا لهنا عندنا اكس، ولا خدينا هاد لونغل هادي شوف هاد لونغل هادي راه واحد لونغل اللي هي بلا اللي هي لا ميزور ديالها شحال هو بي. دونك بحال عندنا اكس بلس بي. داكشي علاش جيت هنا درت انا بي بلس اكس. دونك روتونير الله يرضي عليك هنا اكس هنا موان اكس هنا اكس هنا بي موان اكس هنا اكس بلاصه اللي مقابله معها بارابور اللي هي سيميتريك مع هاد البوان بارابور هاد البوان هي البوان تتكون ميزور ديالها بي بلس اكس. راه كاين دوطخ ابسيس كورفيلي ما كاينش غير بي بلس اكس، كاين دوطخ مي هادو نبغيكم تعقلوا عليهم لانه البوان راه ما عندهاش غير ابسيس كورفيلي واحد عندنا بزاف. مي هاد لي زابسيس نبغيكم تعقلوا عليهم. الا كانت هنا اكس هنا تكون بي موان اكس، الا كانت هنا اكس هنا تكون موان اكس فوالا، وهنا بي بلس اكس. يعني هاد لي 4 نعقل عليهم، يعني ديما ايماجيني فوالا اكس كاينه هنا موان اكس كاينه هنايا بي موان اكس كاينه هنايا بي بلس اكس كاينه هنا. نعقل عليها باش غادي يفيدوني هاد. تخيل مثلا بغيت نحسب الكوسينوس ديال بي موان اكس، انا عارف تخرج النتيجه كوسينوس اكس مي ما عرفتش واش تخرج موان ولا بلس هنايا. دونك انا باش نعرف واش موان ولا بلس تنكون هاد الصوره عاقل عليها حافظها كدور ليا في دماغي. بي موان اكس انا عارفها كاينه في هاد البلاصه. الكوسينوس ديال بي موان اكس يعني بحال تنهضر على لابسيس ديال هاد البوان هادي. لابسيس ديال هاد البوان الا درنا ليه الاسقاط على محور الافاصيل غنطيح في واحد البلاصه اللي هي كي دايره نيجاتيف. فوالا ها هي موان قال عليها بهاد الشكل هادي. داكوغ. سينوس ديال بي موان اكس فين السينوس ديال بي موان اكس؟ السينوس تنهضر على الارتوب يعني لوردوني ديال هاد البوان هادي.
لوردوني ديال هاد البوان ندير الاسقاط على محور الالتي. الا درت الاسقاط فين غادي نطيح؟ غنطيح في واحد البلاصه اللي فيها لي زوردوني بوزيتيف. اذا غتكون سينوس هنايا لوردوني يكون بوزيتيف، هذاك الشيء علاش عندنا هنا بلس. دونك طونجون ديال بي موان اكس يسوفي تعرف هاد، انت عرفتي السينوس ديال طونجون بي موان اكس تقدر تستنتجها غير من هادو. طونجون ديال بي موان اكس راه هي سينوس بي موان اكس على كوسينوس بي موان اكس، يعني سينوس اكس على موان كوسينوس غتبقى واحد الموان، لان بوزيتيف هاد نيجاتيف دونك غتبقى هاد الموان هادي. اذا هاد الاخر نقدر نستنتجها غير من هاد الجوج. الا عرفت شنو غادي يكون هنا يمكن لي نعرف هنا شنو هي لوسي اللي غادي تكون هنا. نفس الشيء بالنسبه للكوسينوس ديال بي زائد اكس. بي زائد اكس فين هي؟ ها هي بي زائد اكس. الكوسينوس بي زائد اكس يعني تنقلب على لابسيس ديال هاد البوان. لابسيس ديال البوان نطيحو هنا في واحد البارتي اللي فيها لي زابسيس نيجاتيف، اذا خصو تكون هنا واحد الموان هنايا. السينوس ديال بي زائد اكس، السينوس ديال بي زائد اكس يعني الارتوب لوردوني ديال هاد البوان. الا درت اسقاط على محور الالتي غنطيح في واحد البارتي اللي فيها لي زوردوني نيجاتيف، دونك خص تكون عندي واحد الموان. ها هي نيت كاينه موان. وبالتالي الا عرفت هادو بجوج شنو تعطيني يمكن لي نستنتج طونجون ديال بي بلس اكس. طونجون ديال بي بلس اكس غتكون هادي على هادي، موان تمشي مع موان تبقى لي طونجون اكس، وهادشي اللي عندنا هنايا. داكوغ. الكوسينوس هادي ساهله باش تحفظ هادي. ملي تتكون عندي بي على جوج موان اكس، بي على جوج موان اكس هنا تتكون عندنا بلس بلس بلس، اذا ما عنديش مشكل، ولكن تكون موان هنا لداخل. داكوغ. و بي على جوج هي الاولى ماشي اكس هي الاولى، بي على جوج موان اكس، بي على جوج موان اكس. كوسينوس بي على جوج موان اكس، هاد بي على جوج موان اكس تتحول لي لكوسينوس سينوس. كوس ديال بي على جوج موان اكس سي سينوس اكس، ما عنديش كوسينوس اكس سي سينوس اكس. اذا هاد لا فورم ديال بي على جوج موان اكس ولا حتى بي على جوج بلس اكس تيحول لي الكوس سينوس، سينوس تحول كوسينوس، مي طونجون تتبقى هي. كوسينوس ديال بي على جوج موان اكس سي سينوس اكس تحفظ ساهل باش تحفظ. سينوس بي على جوج موان اكس سي كوسينوس اكس. طونجون بي على جوج موان اكس سي لافيرس 1 سور طونجون اكس. تيبقى هنايا هادو كندير تنعقل عليهم. كوسينوس ديال بي على جوج بلس اكس نقدر نعطيك واحد الطريقه باش تعقل. الا حفظتي هاد الثلاثه يمكن لك تعقل حتى على هادو، لانه المشكل فين كاين غير في لوسين. انت عارف كوسينوس تبدل سينوس، مي واش موان ولا بلس. نوريك واحد الطريقه تعقل عليها. علاش هنايا موان؟ عندي الكوسينوس ديال بي على جوج بلس اكس راه نقدر نكتبها بحال هكا، هي الكوسينوس ديالاش بي على جوج موان اكس. موان مع الموان راه سي بلس. علاش انا كتبتها بحال هكا؟ باش نطبق عليها هاد القاعده هادي. كوسينوس ديال بي على جوج موان شي حاجه، كوسينوس ديال بي على جوج موان شي حاجه، هاد الحاجه هنايا موان اكس. اذا الا طبقت على هاد القاعده تولي هي سينوس موان اكس. والسينوس موان اكس حنا تنعرفو ها هي فين هي سينوس موان اكس، سي موان سينوس اكس، غتخرج واحد الموان على برا. اذا انا لقيت الكوسينوس ديال بي على جوج زائد اكس تيساوي موان سينوس اكس، وهادشي اللي عندي انا هنايا. نفس السينوس ديال بي على جوج نقدر نديرها حتى هي نفس الطريقه تعطينا هادي. نتوما الله يرضي عليكم الا قدرتو تحفظوا هادشي راه سي تري تري بون. ما كيف قلت ديما هاد سورتو في هاد العلاقات هادو تيتستعملوا بزاف. يمكن ليا ديما نرجع الفيغور ديال هاد لو سيرف، هاد الريكتونغل هذا، ونعقل على هادو، على دي زابسيس سون تري امبورطون تنحتاجهم بزاف في هاد الدرس هذا. داكوغ تري بيان. هنا نعطي واحد ليكزومبل باش نحاولوا نوظفوا هادشي اللي شفنا دابا. عندي باغ اكزومبل parmi les questions اللي تيتعطاو نقدر مثلا نقول لك سامبليفي. دايريكت نجاوبو اون سامبليفي. هادشي تيتعطى مثلا تيقول لك كوسينوس ديال 5 بي سور 6. سامبليفي ليا هادي الله يرضي عليك. à retenir 5 و 6 ce sont deux nombres consécutifs متتابعين. ملي تيكون نيميراتور صغر من دينوميراتور وهما متابعين ديما عندك الحق هادي كلها باش تعوضها بكوسينوس ديال بي موان هادي موان بي سور 6. الا درتي توحيد المقام وحسبتي غادي تلقى هادشي تيعطيك 5 بي سور 6. داكوغ. ملي تنحسب هنايا كوسينوس بي موان بي سور 6 هنا نطبق هاد القاعده اللي فيها كوسينوس ديال بي موان اكس. اكس هنا راه هي بي سور 6، دونك شنو تعطيني؟ موان
كوسينوس ديال هادي راه هي إكس، كوسينوس ديال بي سور 6. ومن بعد خصني نكون حافظ واحد الجدول اللي عندي فيه الكوسينوس والسينوس والطونجون ديال واحد دي زونغل اللي هما معروفين بحال 0 بي سور 6 بي سور 4 بي سور 3 بي سور 2، خصني نكون حافظهم. الكوسينوس ديال بي سور 6 معروف شحال تيساوي، راه هو غاسين 3 سور 2، راه في واحد الطابلو عندكم ضروري تحفظوه. داكوغ اي سي تيرميني، جاوبت على هاد. عندي نعطي اكزومبل اخر، سينوس ديال 4 بي سور ولا 3 بي سور 4. دو ميم فاسون هنايا 3 و 4 عندنا دو نومبر كونسيكوتيف، دونك يمكن لي ندير نفس الطريقه هنايا، بويسكو النيميراتور صغار من الدينوميراتور غندير هي سينوس ديال بي موان بي سور 4. تنطرحها غير باش تبان لكم الطريقه مزيان. ومن بعد شنو غندير، سينوس ديال بي موان اكس، ها هي قاعده عندي، سينوس ديال بي موان اكس سي سينوس اكس، اكس هنا راه هي بي سور 4، ونجي نكتب ديريكتومون سينوس ديال بي سور 4. والسينوس ديال بي سور 4 عندنا في واحد الطابلو معروف شحال تساوي هادي، راه هي غاسين 2 سور 2. داكوغ. ناخد باغ اكزومبل طونجونت، طونجونت ديال 7 بي سور 6. هنا عندنا دو نومبر كونسيكوتيف، مي عندنا هذاك النيميراتور كبر من الدينوميراتور، هنا ملي تيكونوا دو نومبر كونسيكوتيف وهذا اللي كاين الفوق كبر من هذا، اوليو باش ندير موان كندير بلوس. يعني شنو غنجي ندير هنا، طونجون ديال بي بلوس بي سور 6. هادو دي تريك اللي خاصك تكون عارفهم تيتحطوا في لي دوفار. والطونجون ديال بي بلوس بي سور 6 هي فين، الطونجون ديال بي بلوس اكس نطبقوا هاد القاعده، سي طونجونت اكس، يعني هنا طونجونت ديال بي سور 6. والطونجون ديال بي سور 6 خاصها تكون حتى هي محفوظه اغوتونيغ، ما فيهاش اللعب، راه تتساوي اكزاكتومون راسين 3 سور 3. داكوغ فوالا. لانه كاين في الطابلو هادي خاصها تحفظ، هي راسين 3 سور 3. نعطي دوطخ اكزومبل. عندي مثلا الكوسينوس ديال فوالا 115 بي. بغيت هنايا نشوف شحال تساوي الكوسينوس ديال 115 بي. هنا راه يمكن لك تجاوب ديريكتومون، لانه الكوسينوس تقدر تجاوب غير من باردون شغل لو سيركل تريغونوميتريك. هاد 115 بي تتكون في، الا مشينا لو سيركل تريغونوميتريك تتكون هنايا في هاد البلاصه، تيكون عندنا ان نومبر امبير فوا بي تتكون هنا في هاد البلاصه. والكوسينوس ديال 100 ديال هذاك 115 بي اللي هنايا هاد البوان، انا دابا عرفت انا 115 بي كاينه في هاد البلاصه ياك. الكوسينوس ديال 115 بي سا فودير لابسيس ديال هاد البوان، بيسكو 115 بي كاين هنا، ديما ان نومبر امبير مضروب في بي يكون نيجاتيف بوز، ديما تيكون في هاد البلاصه هادي. وبالتالي الا بغيت نعرف كوسينوس ديال هاد الميزور هذا، راه كنمشي سولمون نلقى غير لابسيس ديال بوان، لان كوسينوس راه تيمثل ليا لي زابسيس. شنو هو لابسيس ديال بوان؟ سي موان زان، عندك الحق تكتب ديريكتومون موان زان. داكوغ. هذا ملي تيكون عندنا نومبر امبير مضروب في بي، عندك الحق ديريكت موان بي. ولا كان نومبر بير مضروب في بي بحال الكوسينوس ديال 80 بي، 80 بي تتكون في هاد البلاصه هادي، ديما لي نومبر بير مضروب في بي تيكونوا هنايا. وبالتالي الكوسينوس ديال 80 بي راه هو لابسيس ديال هاد بوان. شحال لابسيس ديال بوان؟ هنا راه كاين 1، دونك سي 1 في البلاصه، ما تضيعش الوقت كاع. داكوغ تري بيان. سينوس عاوتاني، سينوس ديال موان 11 بي، ان نومبر امبير مضروب في بي فين تيكون ديما هنايا. دونك ملي تنقلب على السينوس ديال موان 11 بي كنمشي لهاد البوان هادي فين كاين عندي موان 11 بي، راه كاين هنايا هاد البوان، كنقلب على لوردوني ديالها. علاش؟ لان السينوس تيمثل ليا لي زوردوني، لوردوني ديال هاد البوان كندير الاسقاط كنطيح في زيرو، دونك سي زيرو. بصفه عامه غادي نعطيها لكم قاعده عقلوا لها، سينوس ديال كابي ديما زيرو، سواء كان كا بير ولا امبير ديما غادي نلقاو زيرو. لانه الا كان امبير غنكونو هنايا ولا درنا اسقاط نطيحو في زيرو، وإلا كان بير غنكونو هنايا الا درنا اسقاط غنبقاو زيرو. دونك هادي قاعده عقلوا لها بصفه عامه. تري بيان. الا عندي باغ اكزومبل سينوس ديال 27 بي سور 4، فوالا. هنا شنو تيبان لي 27 بي سور 4 واحد
الميزور اللي هو مي با برينسيبال. دونك انا شنو غادي نقدر نحاول هاد الميزور هذا سي ميو نكتبو سو سيت فورم الفا بلس 2 كابي. حيت الا كتبتو على هاد لا فورم افيك الفا واحد ميزور برينسيبال تولي سينوس ديال الفا بلس 2 كابي هي سينوس ديال الفا. يعني غنطبق هاد القاعده الاولى هادي. داكوغ هادي باش تبان لكم مزيان. سينوس ديال اكس بلس 2 كابي سي سينوس اكس. دونك هنايا عندنا بزاف طرق. راه يمكن لكم تراجعوا الفيديو ديال الميزور برينسيبال كيفاش تنلقاو لا ميزور برينسيبال او كيفاش هادي مثلا تنكتبوها سي سيت فورم. هنا نقدر مثلا شنو غندير نقدر ندير هاد الطريقه. السينوس هنايا اقرب عدد ل 27 اللي هو ملتيب دو 4 هو 28 ياك. دونك نقدر نكتب هنا 28 بي 28 بي وباش تعطينا 27 بي غندير موان بي ياك سور 4. شوف عندي 28 بي موان بي سي 27 بي على 4. هي بخي نفرق هاد الكسر شنو ندير 28 بي سور 4 موان بي شتولي 28 بي سور 4 راه هي 7 بي موان بي. اذا ما عطاتنيش باردون موان بي سور هنا هادي موان بي سور 4 موان بي سور 4 لانه فرقت الكسر هادي على 4 موان بي سور 4. ابخي هادي الا درنا الاختزال 28 سور 4 سي 70 تولي عندي 7 بي موان بي سور 4. من بعد ما نقدرش نطبق هاد الغولاسيون هادي. هاد الغولاسيون ما نقدرش نطبقها هادي لانه خصو يكون عندي اكس بلس واحد نومبر بير مضروب في بي. هنا واش عندي نومبر بير مضروب في بي نو. دونك شنو غادي ندير هنايا غنشد هاد 7 بي نقدر نجي نكتبها هي بي ولا 6 بي بلس بي موان بي سور 4. دابا شوف اللازم هادي قاعده عقل على السينوس ولا الكوس ديال شي اكسبرسيون داخل فين ما يبان لك واحد نومبر بير مضروب في بي يمكن لك تشطب عليه. هنا راه بحال عندنا السينوس ديال 6 بي بلس اكس هادي كلها اكس وبالتالي السينوس ديال 6 بي بلس اكس غتبقى لي غير سينوس اكس لانه ملي تيكون عندنا نومبر بير مضروب في بي تنشطبوا عليه. هادي بالنسبه للسينوس والكوسينوس. بالنسبه للطونجونت راه سواء كان بير ولا امبير ديما لو تيرم اللي فيه شي عدد مضروب في بي ديما تنشطبوا عليه. دونك الا شطبنا على 6 بي شنو غتبقى ليا تبقى ليا سولمون سينوس بي موان بي سور 4 والسينوس بي دي موان بي سور 4. هادي عندنا قاعده خاصها تكون محفوظه هي فين سينوس ديال بي موان اكس سينوس اكس. اكس هنا عندي في هاد ليكزامبل راه هي بي سور 4 غتولي عندي سينوس ديال بي سور 4 والسينوس ديال بي سور 4 راه هي راسين 2 سور 2. داكوغ تري بيان. فوالا كاين عندنا نعطي اكزامبل واحد اخر. الى عندي مثلا كوسينوس ديال موان 15 بي سور 2. دونك غنجي نكتب هي الكوسينوس ديالاش. نقدر هنايا ندير موان 16 بي بلس بي موان 15 بي راه هي موان 16 بي بلس بي سور 2. قلبت على واحد الميلتيبل اللي قريب ل 15 ميلتيبل 2 قريب ل 15 اما نديرو 16 ولا 14. نقدر ندير هنا موان 14 بي بلس موان بي وعلى 2 راه هي تعطينا في الاخر ميم ريزولت. انا اختاريت هاد لا سوم هذا راه هو تعطينا موان 15 بي. من بعد نفرق الكسر شتولي عندي كوسينوس ديال موان 8 هذه مقسمه على هذه هي موان 16 بي sur 2 plus p sur 2 شتولي كوسينوس ديالاش موان 16 بي sur موان 16 بي sur 2 سي موان 8 بي بلس بي sur 2. وحنا هادي قاعده كيف قلت لكم عقلوا عليها جميع. انا ملي تيكون عندنا واحد نومبر بير مضروب في بي يمكن لك تشطبوا عليه شنو يبقى ليا كوسينوس ديال بي. هنا بحال اش عندنا بحال عندنا بي sur 2 بلس 2 كا بي الجمع راه تيبقى كوميتاتيف تبادل. دونك غنحتفظ بغير بالكوسينوس ديال بي سور 2 وكوسينوس بي سور 2 الا تذكرت غير الدائره بي سور 2 فين تتكون عندي بي سور 2 تتكون عندي هنا في هاد البلاصه. اذا شنو هو لابسيس ديال هاد البوان مادام تنهضر على الكوسينوس يعني خصك تقلب على لابسيس ديال هاد البوان. شحال لابسيس سي 0 ولا كنت حافظ راه تعطيها ديريكتومون. داكوغ
Voilà, donc c'est terminé pour cette séance. Je vous donne rendez-vous la prochaine fois pour, Inch'Allah, نديرو d'autres exercices باش نفهمو مزيان هاد les relations. Donc, la vidéo prochaine غادي يكون seulement sur 10 exercices اللي نطبقوا فيهم هاد les relations اللي هضرت عليهم. أنا seulement هنايا حاولت نعطيكم les relations ونعطيكم quelques applications باش تفهموا بعدا هاد التطبيقات ديال هاد les relations. وغادي نكمل معاكم d'autres exercices باش تفهموا مزيان l'application ديال هاد les relations trigonométriques. Chers élèves, merci infiniment à votre attention. Je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.